الحمد لوليه والصلاة على نبيه، والوزن والعدل والفضل والنزم والعصم بالجزم، بوحدته بكبريائه بسلطان وبأعلان وبأتقان وبإيمان وبيان في فرقان، وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة، وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونسب ووصف في الكمال، لا شريك له ولا نزير له ولا مثل له ولا مثال له، ولا وزير له ولا مقارن له ولا مكاذب له ولا مداني له ولا مضارع له، ولا جلد بلد ولد جسد رسو جزو نزم عزم له، ولا جذب وصف عيب كاب بيت خصم له، ولا مقارن له ولا مكاذب له ولا مداني له ولا مضارع له ولا منازل له. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يشرك في ذاته وصفاته وآلاته وآياته أو يتبرك بغيره من نبي وولي وتقي ونقي ونسيم وحسين وجميل وصغير وكبير فعليه الخسران والوبال. ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا مؤيدنا مقدومنا منزومنا معصومنا مقسومنا مقصودنا أجدل الخلق جديرنا أعظم الخلق وأشرف الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأنور الخلق، من الحسن والصدارة والولاية والحكاية والعناية والهداية والأمانة والإمامة، أعلانا وأجلانا وأتقانا وأزهدنا وأرفقنا وأنورنا وأخطرنا وأكبرنا، أحمر أنور أجدر أطفل أوتق أنور أجمل أكمل. ثم نشهد أن حبيب ربنا وصمرنا محبوب جلدنا ونزلنا ووصلنا إيماننا مبين فرقاننا هادي سبيلنا رونق جدراننا هو عدوة نزمة قدوة رتبة أسوة حسنة، وببلاله القاهرة الغالية الظاهرة الباطنة صعد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشف الدجى، ثم دنا ثم دنا ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى.